السلام عليكم، معكم وزن من قناة وزن طاش. تخيل معايا غير باسم مستعار واحد تقدر تجيب كاع الحسابات ديال اي شخص في الانترنت في اقل من دقيقة. اليوم غنشوفوا اداة خطيرة في نظام كالي لينكس سميتها شيرلوك، متخصصة في ال OSINT او جمع معلومات من مصادر مفتوحة. هذا الفيديو توعوي تعليمي 100% باش تعرف راسك واش الاثر الرقمي ديالك مكشوف في الانترنت ولا لا. واش الكاس ديالها وركز معايا. اول حاجة قبل ما نبداو خاصنا نحدثو النظام. غادي نديرو sudo apt update ونطلع enter، نديرو password ديال كالي، وهنا غادي يبقى يحمل. كي انا داير له upgrade اذا ما غادي يحمل والو، نتوما الا ما كنتوش داير له update راه غادي يبقى يحمل معكم. دابا من بعد ما حدثنا النظام خاصنا نزيدو الادوات اللي غنحتاجوها باش نخدمو شيرلوك. الاداة كتحتاج بايثون 3 وحجمها كاين في موقع GitHub. اذا الامر غادي يكون هو sudo apt install get python 3 pip python 3 /y وغادي نضغطو على enter. دابا ال système واجد 100%. غنمشيو نجيبو الاداة اللي ال source ديالها في GitHub. غنكتبو هاد الامر git clone https://github.com/sherlock-project/sherlock.git ونضغطو على enter. هنا هو بدا كيحمل معنا الاداة زين واحد شوية. okay، هو كمل دابا التحميل. غادي نديرو cd شيرلوك، وهذا الامر كيعني ندخلو المجلد شيرلوك. دابا حنا دخلنا للمجلد. من بعد غادي نديرو pip install مسافة نقطة مسافة شرطه شرطه break system/package ونضغطو على enter. هنا غادي يبدا يحمل معنا واحد شوية نسينو. okay، هو كمل معنا صافي. دابا غادي نخدمو الاداة. دابا الاداة خدامه، خاصني نعطيوها الاسم اللي تقلب عليه. غادي نديرو شيرلوك مثلا وزن ونضغطو على enter. وهنا غادي يقلب على جميع الحسابات اللي فيهم سميتو وزن. okay، هو دابا كيقلب لقى الموقع الاول. دابا الاداة غتقدي اكثر من 400 طلب في دقيقة واحدة لكاع المواقع العالمية. دابا لقات موقع واحد ومازال كتبحث على المواقع الاخرى. اذا لقات نفس السمية في نفس داك الموقع تعطيه لك. okay، هو دي كملت. دابا طلعتنا جميع المواقع اللي مكتوبة فيها وزن. اي حساب كاين في شي موقع وفيه السمية ديال وزن كيطلعوا لك هنا، كيك، تيك توك، تيليجرام، يوتيوب وكاع هاد المواقع. وتقريبا هادو كاملين ما عنديش فيهم هاد السمية. اصلا حتى يوتيوب داير فيه وزن طش، اذا حتى هذا ماشي ديالي كاع، وحتى تيليجرام. اذا كيطلع لك جميع الحسابات اللي فيهم السمية اللي عطيتي. اذا كيفاش تحمي راسك؟ النصيحة ديالي اليوم في وزن طش هي اول ما تستعمل نفس ال username في كاع المواقع ديالك. ثانيا الحسابات القديمة اللي ما بقاتش كتخدم بها دخل مسحها بمرة، حيت كتخلي الاثر الرقمي ديالك مكشوف. الى عجبك هذا الشرح المفصل ما تنساش تخلي ليا like واشتراك في القناة وفعل الجرس، وقولوا لي في ال commentaire شنو الاداة الجاية في لينكس ولا الويندوز اللي بغيتو نشرحها لكم بحال هكا. معكم الزون لي ان تي دي secure tomorrow.